السلام عليكم، اهلا وسهلا. نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. ايوا يلاه جيت نعاود نحط لكم فيديو اخر. كنت عواله هاد رمضان غنحط لكم كل نهار فيديو. ساعة انت كتقولي حاجة وربي كيقول حاجة. ما ساليتش صراحة هذا الفيديو هذا اللي دابا حطيت لكم دابا. جامع لكم فيه فاش كنت كنوجد في البسيطلات ديال العدان، وجامعة فيه الفطور د النهار الاول رمضان والسحور. ايوا حيتاش صراحة ما لقيتش الوقت باش نصور كلشي دقه واحدة، وزيد عليها هاد الايام انا ماشي هي هذيك. هاد الايام زعما كاين ال moral ماشي هو هذاك، ف داكشي علاش. المهم ان شاء الله نتمنى من الله ان نقدر نبدا نصور لكم كل شيء ونبدا ن partager معكم كل شيء. والله العظيم هي خاصني نبقى نصور. الا بغيت القناة ديالي تزيد قدام خاصني نبقى نصور كل نهار، نحط كل نهار. حتى نتوما شجعوني باللايكات ديالكم وبالكومونتيرات ديالكم. ايوا صافي هي كتشجعوني في انستغرام. انا بغيتكم تشجعوني هنا في اليوتيوب. والله الا كلشي كاع اللي كيتفرجوا كيتلاقاو معايا، الناس اللي كيعرفوني راه تفرجت في الفيديو ديالك راه شافت وهادي، وانما بقاو تقولوا لي هادشي في les commentaires. ايوا صافي. المهم كي قلت لكم هنا جيت كنكمل بسيطلات. اولا ندير ديال الحوت وندير هادو ديال الدجاج. ساعة درت غير ديال الدجاج، ديال الحوت باقي ما درتهمش حيت الحوت لقيتو غالي بزاف وما كنلقاهش. المهم une fois نلقى الحوت ناخذ الحوت راه غادي ندير بسيطلات ديال الحوت. صافي هنايا كملت البسيطلات وليلة رمضان. دابا هنايا كندير في السحور. صافي كنستف في الماعن هنا في ماكينة الماعن داكشي كامل الروينه اللي درت جمعتها. صراحة اكثر حاجة درتها زوينة هاد العام اللي هي هاد ماكينة الماعن. والله يا بنتي الا هناتني وفرات عليا بزاف د الحوايج. والله عرفتوا الماعن راه كيديو لك بزاف د الوقت. شوفوا انا راه جمعت ومازال كنجمع فيها اكثر من هكاك. ايوا صافي انا كنوجد في ال flan. بلاتي واش كندير ال flan هنا ولا السحور؟ ال flan حيت بان ليا الطون. حيت انا راه سجلت الفيديوهات ودابا كنسجل لكم الهضرة. هنا كندير ال flan. شوفوا انا راكم عارفيني موالفه كنصاوب تحليات. والله الا التحليات باش تصاوب خصك الكانه. انا هاد الساعة ما عنديش الكانه، فغير شريت واحد الاشكال واحد النكهات ديال ال flan. ايوا قلت نديرهم، واخا انا كنت شاريهم صراحة ماشي على قبل باش نديرهم السحور، شاريهم على قبل الكيكات، لكن قلت اجي بعدا نتسحروا بهم النهار الاول والنهار الثاني. صافي وانا كندير شلاضه. عرفتوا البنات راه شلاضه راه صحية بزاف في رمضان وبلا رمضان، ولكن رمضان الافضل ضروري انكم ديروا في السحور شلاضه وديروها في الفطور، لان شلاضه كتسهل عملية الهضم، خصوصا الناس اللي عندهم القبض. انا كان عندي هذا المشكل من قبل ما نتزوج، وحتى ملي تزوجت كان كيجيني بعض المرات كان عندي مشكل ديال القبض. ملي كنت فين ما ناكل شي حاجة ديال المعجنات كيجيني القبض، وعرفتو كنتمحن بزاف، عرفتو كيجوني البواسير راه صعاب يعني ما يفهموك وما يعرفوك غير اللي مجربينهم. صافي فمني نظمت زعما نظمت الغدا ديالي والماكله ديالي، وليت شلاضه ضرورية. ولا حنا دابا دارنا عندنا شلاضه والخضار ضروري يكونوا في الطبلة، في الغدا في العشاء. دابا رمضان كل نهار كيديروا شلاضه. ايوا صافي صراحة نظمت ليا شلاضه، نظمت ليا الجهاز الهضمي ديالي. دابا وليت واخا ناكل معجنات الحمد لله، فهمتوا. صافي هادشي اللي درت للسحور. ايوا من بعد ما وجدت السحور جيت كنقاد في الفريكو. دابا هنا الزبدة، هنا انا واخده الزبدة ديال سونطرال، واخده الزبدة ديال سونطرال. فين شريتها؟ انا ما شريت، قلت لكم هنا هذه الزبدة ديال سونطرال صراحة زوينة الزبدة ديال سونطرال. المهم كتباع في المحلات التجارية الكبرى وقيله. كتباع. المهم حنا عندنا واحد السيد معروف سميتو عبد الغني، كتلقايها عنده. ما علينا، كاين فيها كيلو 2 كيلو، المهم هو كيعطيك شحال ما بغيتي. صافي، هنايا كنوريكم داك الشيء اللي درت: جلبانه، الفلفله مقرده tranches، وفلفله مقرده مربعات، درتهم في ميكات. هاد الميكات ديال الفريغو زوينين. الجلبانه حتى هي شفتوها نظمتها درتها. اللوبيا حتى هي، اللوبيا جداتي الله يخلف عليها مسكينه، داك مشيت لعندها وديت معايا اللوبيا والربيع، اولا زعما نجمع معاها ونقيها، وخليتهم. مشيت خرجت نتسخر، جيت لقيتها نقاتهم ليا مسكينه، الله يحفظها لينا ويعطيها صحيحتها، والله يحفظ الجميع والديه، الله يحفظ لنا والدينا وخوتنا ولا يحرم شي حد من حباب. صراحة شوفي حبابك، واخا تكوني كتناقشي مع شي حد فيهم، راه الشيطان كيدخل والمناقشه كتكون عادي، والانسان كيتقرا عادي داكشي، الانسان راه طبيعته هكا. ولكن الحباب مهمين في حياتنا والله العظيم. ايوا ما علينا، لا لا، المهم انا راه خصني نبقى داوي من هذه لهذه. صافي، هنا الحمص كي شفتوا عندي واحد الميكا déjà ديال الحمص ديال التقديه اللي دازت، زدتو على الحمص الجديد. صافي، ودرتو في الفريغو حتى هو. المهم هاتهم بسيطة درتهم حتى هما. المهم هادشي هذا la dinde، انا la dinde خصو يكون عندي يوميا، كنستعملو بزاف. ايوا صافي، هذاك هو داكشي اللي دايرة في الفريغو. وعاد تزيدي الربيع، القزبور ومعدنوس وكرافس، المهم داكشي كتير اللي في الثلاجة راكم عارفين. صافي، هنا كنوجد في السحور بسيطله، قلت ندشنهم نشوف كي جا. واخا ملي كنطيب دقت الحشوه، لكن كتقولي ندوقها وهي دايره. البيض كي شفتو انا حاطاه تما كيلو، ديرها في الثلاجه، حيت البيض اللي غيبقى عندك مده طويلة من الافضل ما ديريهش في الثلاجه. ايوا صافي، هنا كنوجد في السحور كي قلت لكم. شنو كنت كنقول يا ربي؟ صافي، هنا ما كاينه الماعن، ستفت فيها الماعنات، ساليت. هنا تسحرنا وسالينا. هنا صافي تسحرنا وسالينا، غنمشيو نعسو. الماعن اللي باقيين زدتهم فيها وصافي، وغنخدمها وغنمشي نعس. ودابا هنا الصباح، هنا نهار جديد، هنا صبحنا صايمين، الله يقبل من الجميع. وين هاد الفيديو بقيت داويه فيه هنايا، ولكن الصراحة ملي كتبقاي داويه راه كتخرجي واحد الطاقه، ولكن كاين اللي ما كيستحملش قوة الهضره، وانا يا فيا قوة الهضره، خصني نمشي عند شي طبيب يعطيني شي حل هذا الفم. انا شوفوا، انا كاع مشاكلي وكاع العراقيل اللي عندي في حياتي دايرهم ليا غير فمي، قسما بالله. ما علينا، هنا كنصاوب في الحشوه ديال الكيش. هنا غادي ندير الكيش واومليطه، لا ربي ماشي اومليطه، درت الكيش. ويا اختي ما عقلتش شنو اخر درت معاه. المهم حنا غنشوفو في الفيديو. هنا نهار الاول ديال رمضان، نهار الاول ديال رمضان البنات، كنت غادا نهاري بخير وطرا ليا واحد ال plan البنات، واحد الفلاش طرا ليا، راه ما نتمنى حتى وحده. شوفوا، انا النصيحة اللي غنصحكم البنات اللي مقبلين على الزواج، نصيحة كنقول لو كنأكد عليك، شوفي انتي ديال راسك، ماشي وهي انتي مزوجه عندك راجل وعندك عائله، لا، ديال راسك حاجة وملي كتكوني مزوجه حاجة اخرى. شوف الجيران، الصحابات، شوفوا انا صراحة ما عنديش مشكل مع الصحابات، عندي مشكل مع الناس اللي كيجيو لحياتي جداد، اللي كيكون خصك ديري معاهم حدود ما كنديرش الحدود. نصيحة اللي انا واخا كينصحوني الناس بها ومازال ما عرفتش كيفاش نديرها، ولينا قلت لكم اللي هي التيقار. انا ما كرهتش ندير شي حد يدق ليا برا ديال سميتو التيقار، نشد تيقاري، بقى سد عليا بابي، كنعرف راجلي ولادي داري والديا، صافي صافي، واكيد عائلة راجلي الصواب معاهم وصافي. ولكن انا ما كنعرفش ندير التيقار. انا اللي جا ها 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 ها، ها نضحك ليها، اللي جا نحل لها فمي، اللي جا نعطيها اخبار، اللي جا نعطيها اسرار، اللي جا تعرف الزوينة والخايبه عندي، ما عرفتش. ولكن غنتعلم ان شاء الله نبدا ندير التيقار. والحدود. اللهم خلات اختي كتقول لي اللهم يقولوا عليا معقده، واللهم نخاف ونسد عليا داري، واللي بغى يقول عليا معقدة يقولها، وما ندخل حد لداري، ولا انني نكون ها نضحك ونجمع ونفاتحه ويقولوا بقاو يقولوا عليا والله الا زوينة هاد البنت، والله الا كتضحك، والله الا مفروجيه، ويجوني المشاكل. والله الا بصح انا هكا، وحق الله العظيم انا ما تقيلاش، انا خفيفة، كنضحك مع الناس كاملين ونجمع مع كيف ما بغا يكون هاد الناس، زعما ما كنديرش داك الحدود، فهمتوا؟ زعما ما عرفتش كيف غنشرح لكم. الناس اللي كيعرفوني مقربون عارفيني كي دايرة، مفتحة بزاف بزاف بزاف، زعما التقار انا غنتعلم من دابا صافي التقار، لان هادشي اللي وقع لي هاد المرة ناري، زعما نعاودها الوالد ديالي، نعاود ليه بالتفصيل، والله شي يعطيني العصا. شو كان كبرت وعندي ولدي ومزوجه، والله شي ضربني. راني درت الحشوه، نسيت ما قلت لكم شنو هي l'appareil اللي كندير. المهم كندير دانون نص، درت 1.5، هذا راه باقي فيه، غنردو الثلاجة صافي، وشوية الفرماج الاحمر وجوج فرماجات صافي، وغادي نزيد عليهم جوج بيضات صافي. هادشي اللي درت، نسيت ما صورته لكم صافي. ايوا دابا نبدا نعمر، راني عمرت هادي ونسيت ما درتش البيض. كي كيقولوا هاد الوقت اللي حن يتمحن، وكيقولوا عاوتاني ديال النية تنعس مع الحي، هي ديالتي انا. عرفتوا انا ما كنبغيش نبارطاجي المشاكل والطاقة السلبية ديالتي في اليوتيوب، وما كتبغيش ثاني يوتيوب راي عام، فهمتي؟ كيولي القيل والقال بزاف، كيولي المهم كيوليو شي حوايج راكم كتشوفوا اليوتيوبرزات شنو عندهم. فانا ما بغيتش نكون داكشي، يعني شوفوا صراحة الانسان ملي كيبارطاجي المشاكل كطلع ليه القناة ديالو كذب على الله حرام، لكن صراحة انا ما بغيتش نطلع قناتي بهادشي، وانا من النوع اللي ما تنحملش يبقى داوي فيا الواحد بزاف. هذاك الشيء علاش ما كنبقاش نشارك معكم بزاف د الحوايج. هذاك الشيء انا اليوتيوب ماشي ديما active فيه، فهمتوا؟ اليوتيوب كيبغي يكون عندك الكانه، يكون ال moral طالع، تكون راشقه لك ديال بصح. وانا هاد الاواخر جاوني بزاف المشاكل، وانا درتهم من راسي وفما اللي دارهم ليا، فهمتوا؟ هذاك الشيء علاش ما بقيتش كنبان لكم بزاف في اليوتيوب. وشوفوا الشي اليوتيوب راه انا مازال ما كنتخلصش منه والله، يلا وصلتني من اول خلصه 4 سنين وانا دايرة القناة. هاد الشيء غندوي لكم عليه في فيديو خاص ان شاء الله. المهم تندير لكم فيديو اخر ان شاء الله، حيت دابا الفيديو صافي قرب يسالي. هنا راه تقلت الفيديو باش ندوي على خاطري. المهم كي قلت لكم انا ما كنبغيش نشارك تفاصيل حياتي كاملة، اما جيت نشارك معكم تفاصيل حياتي كاملة راه كره قناتي طلعات ليا شحال هادي. راه دابا هاد الاواخر وقع لي واحد المشكل، جيت نشاركو معكم وقع لي دابا راه داز، جيت نشاركو معكم en détail راه يقدر يطلع لي قناتي. لان انا ما تنبغيش، ما كنزعمش صراحة، ما كنبغيش. ومهم فمن الافضل ليا زعما الناس دابا هادشي كنجاوب الناس اللي كيقولوا لي لا علاش ما كتشاركيش كلشي ديال دارك ولدك، شنو شريتي شنو ما شريتي شنو هادي شنو، ما كنبغيش هاداكشي. انا كنشوف راسي دابا انا كنشارك حياتي غير مع بعض الناس كيديروا لي وكيطراو لي المشاكل على الله الراي العام. علاش كتولي راي عام؟ حيتاش انستغرام اللي طالع عندك في المشاهدات في المتابعين واليوتيوب كتولي نتيا محور الراي العام. كيقدر اي واحد يهز ديك القصة ديالتك يريكوردي ستوريات ديالك ويمشي يحطهم في شي page اخرى ويدوي عليك، هكا كتولي طالع. وانا هادشي ما يقبلوش ليا عائلتي، انا ما نقبلوش على راسي ما يقبلوش عليا عائلتي، بالدرجة الاولى الوالد ديالي، يعني والدي، خوتي، راجلي، حتى شي صحاباتي اللي حباباتي راه يعجبوني. فهداك الشيء علاش كنبارطاجيش معكم كل. على كل حال الفيديو سالا، حيت انا دابا كنسجل لكم ال audio والفيديو صافي غير سالي، فيديو اخر ونكمل لكم الهضرة ونكملوا ان شاء الله. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.